الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه واكتفى سنته واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه كما جمعنا وإياكم في هذا المكان أن يجمعنا وإياكم ووالدينا في جنات النعيم، وأسأله جل وعلا بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم في هذه الفريضة من المقبولين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم في مطلع هذه الكلمة أولا بأن نجدد النية، وأن نحتسب هذه الدقائق المعدودة عند الله جل وعلا، وأبشروا بالخير، فقد وعد الله من جلس في مجالس الذكر بخصال عظيمة، منها مغفرة الذنب، ومنها أن الملائكة تحف مثل هذه المجالس، وكذلك الله جل وعلا بمنه وكرمه يذكرنا في مجلس خير من هذا المجلس، ثم يقال لنا في نهايته: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. فأسأل الله في هذه الساعة الطيبة المباركة أن يحقق لي ولكم هذه الخصال. أما كلمتي لكم في هذه العجالة فهي رسالة أبعثها لأولئك الذين يصلون، لكن صلاة بلا خشوع ولا سكينة، وصلاة بلا طمأنينة ولا حضور قلب، يؤدون الصلاة، وفرق بين من يؤدي الصلاة كما أراد الله وبين من يقيم الصلاة كما أمر الله جل وعلا وأمر نبيه صلى الله عليه وسلم. يقول نبيكم صلى الله عليه وسلم: أول ما يرفع من هذه الأمة الخشوع. أول ما يرفع من هذه الأمة الخشوع، حتى لا ترى فيها خاشعا. والمقصود بالخشوع الذي نريد أن نتكلم فيه هو حضور القلب وانكسار القلب وذل هذا القلب واستحضاره عظمة الله جل وعلا في جميع العبادات التي يقوم بها العبد. وعلى سبيل المثال، إن كان الذكر فلا بد أن يتواطأ القلب مع اللسان حينما يسبح أو يهلل أو يكبر، وحينما يكون عند تلاوة القرآن فلا بد أن يستشعر من يتلو كلام الله جل وعلا هذه الآيات العظيمة هل يقف أو هل وقف مع بعض الآيات وكان الله غفورا رحيما؟ هل استشعر أن الله جل وعلا مطلع عليه؟ هل استشعر أنه جل وعلا لا يخفى عليه شيء؟ وغيرها من الأمور. لكن حديثي في هذه الدقائق ألخصه وأركز فيه على الخشوع في الصلاة. ولماذا الخشوع في الصلاة؟ لأنه هو روح الصلاة، وصلاة بلا خشوع كأنها جسد بلا روح. وكما قال ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه: ليس للمرء من صلاته إلا ما عقل. ما أدركت وما علمت وما استحضرت من صلاتك تؤجر عليه، وإلا ما فات فليس لك فيه شيء. وأصدق من ذلك ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم حينما قال، وتأملوا في هذا الحديث وليقس كل منا نفسه على هذا الأمر: إن الرجل ليصلي الصلاة ولا يكتب له منها إلا عشرها، تسعها، ثمنها، سبعها، سدسها، خمسها، ربعها، ثلثها، نصفها. صلاة يا أخواني كاملة. ولربما الإنسان أدرك أول الصلاة ومن أول من دخل إلى المسجد ثم يخرج من مصلاه وليس له إلا نصف الصلاة. أين ذهب النصف؟ ذهبت مع الأشغال ومع التفكير ومع غيرها من الأمور التي لم يستحضر فيها قلبه. يقول حذيفة رضي الله عنه وأرضاه صاحب سر النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما تفقدون من دينكم الخشوع. وتأملوا معي يا كرام هذا الحديث أو هذا الكلام: أول ما تفقدون من دينكم الخشوع، وآخر ما تفقدون من دينكم الصلاة، ورب مصل لا خير فيه. سبحان الله، ورب مصل لا خير فيه، ويوشك أن تدخل المسجد فلا ترى فيهم خاشعا. أتمنى منا جميعا أن نطبق هذا الأمر على أنفسنا وعلى من نرى في مساجدنا. سنن ثم انتظر وانظر في حال المصلين الذين يصلون في المساجد. لو لم يكن المكان مهيأ
ومعلوم أنه مكان عبادة لغلب على ظنك بأن هذا الرجل لا يصلي. فلان هذا يلعب في صلاته، وفلان يعبث من كثر الحركة والعبث في صلاته، لا يزين ملابسه ولا هيئته ولا لحيته ولا يرتب هندامه إلا في الصلاة من كثر الحركة الذي هو فيها، ورب مصل لا خير فيه. وعلى هذا يا كرام لا يستغرب الإنسان أن نجد من المصلين اليوم من يصلي ولكنه يخرج بعد الصلاة فتجده يلعن ويسب، وفي بيعه وشرائه يغش المسلمين، وتعامله مع أهله ومع أبنائه ومع غيره فيه قسوة وفيه غلظة. لم تنهى هذه الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. من وجد في نفسه شيء من الخلل فليعلم أن في صلاته خلل. أحبتي، لا أريد أن أطيل عليكم، ولكن أذكركم ببعض الأمور التي إن شاء الله جل وعلا من حافظ عليها ومن عاهد نفسه سيجد قلبه في الصلاة. ولا بد للخشوع من مجاهدة، لأن الخشوع منزلته عظيمة، منزلته عظيمة، لا يعطى إلا من وفقه الله جل وعلا، ومن وفقه الله لهذا الأمر. وأول هذه الأسباب هو الدعاء، أن تسأل الله جل وعلا أن يجعلك من الخاشعين في صلاتك، وأن تتعوذ من القلب الذي لا يخشى. من الأسباب كذلك ومن أعظمها التبكير إلى الصلاة والتهيؤ لها قبل وقتها باللبس الطيب وبالرائحة الزكية وبالمشي بوقار وسكينة، والإتيان إلى بيت من بيوت الله جل وعلا وأنت مستشعر كل خطوة تخطوها إلى بيت الله بأنها ترفعك درجة ويمحى عنك سيئة ويغفر الله لك بها في مجيئك إلى المسجد وأيضا في عودتك إلى بيتك. قال صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. إيش معنى يستهموا؟ يعني لو استشعروا ما في الصف الأول من الأجر والثواب إلا وجعلوا بينهم قرعة حتى من تقع عليه يأتي، للمنافسة الشديدة. اليوم عندنا عزوف من الصف الأول حتى في يوم الجمعة، يأتي المبكر فيجلس في آخر المسجد. لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول لا توهما ثم لم يجدوا يستهموا إلا أن يستهموا عليه. ولو يعلمون ما في التهجير أي التبكير إلى الصلاة لاستبقوا إليه. ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. من الأسباب حتى لا أطيل عليكم أن ينوع الإنسان الأذكار التي يذكرها في صلاته، لا يلزم سورة بعينها دائما. من الناس تعود يقرأ الفاتحة ثم يقرأ بسورة معينة ثابتة، فأصبح في حاله الصلاة إلا من رحم الله، أصبحت كالعادة، مجرد أن ينتهي من الفاتحة يبدأ تلقائيا في سورة ولا يشعر بنفسه إلا إذا انتهى منها. فعلاجا لهذه الظاهرة أن ينوع في الآيات التي يقرأها بعد الفاتحة، وكذلك أن يتدبر هذه الأذكار في الركوع وفي السجود، ليتأمل حينما يقول سبحان ربي الأعلى. وأن يستشعر من الأسباب كذلك أن يستشعر عظمة من وقف بين يديه. يا أحبتي، أدخلنا الله جل وعلا إلى هذا الجامع وإلى كل فرض بمنه وكرمه وبفضله ومنته جل وعلا، فلنحمد الله جل وعلا على هذه النعمة وأن نسأله المزيد، وأن نستشعر عظمة من وقفنا أمامه. والله لو وقفنا أمام أحد ممن له شان في الدنيا أو لنا عنده طلب أو لنا عنده حاجة لتغير وقفتنا وتغيرت عبارتنا وتغير أسلوبنا معه، وهو بشر وتعالى الله عن الشبيه. الله جل وعلا أولى أن نقف أمامه وقوفا يليق بجلال عظمته جل وعلا. من الأمور التي أختم بها في أسباب الخشوع للصلاة أن يصلي الإنسان صلاة مودع. اجعل في مخيلتك بأن هذه الصلاة قد تكون هي آخر صلاة تصليها، وأنت ترجو أن يغفر الله لك بها. ثم استشعر ما ورد على لسان نبيكم صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم من الأجر العظيم المترتب على الخشوع.
وهو أن الله يغفر لك بالخشوع ما سلف من الذنوب. إذا خشعت في صلاتك غفر الله لك ما سلف. قال صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم: ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب، وذلك الدهر كله ما لم تؤت كبيرة. حديث صحيح. بالله لو استشعر المصلي واستشعرت هذه الوجوه الطيبة النيرة حينما تدخل بيت من بيوت الله هذا الحديث ويكبر ويستشعر ويقول بإذن الله أن تنتهي هذه الصلاة وقد غفر الله لي ما قبلها. إن كانت صلاة المغرب غفر الله لي ما قبلها من العصر إلى المغرب، إن كانت عشاء ما كان من المغرب إلى العشاء، وهكذا. أسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه في هذه الساعة الطيبة المباركة أن يجمعنا وإياكم في دار كرامته. اللهم يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين، اجتمعنا في هذا المكان الطيب الطاهر نرجو ما عندك، نخشى ذنوبنا ونؤمل في أن تحقق ما نرجوه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعطنا وحقق لكل واحد منا سؤله فيما يرضيك يا حي يا قيوم. اللهم أصلحنا بهذا المجلس، أصلح نياتنا وذرياتنا، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا أجمعين. اللهم من كان من آبائنا حيا اللهم أطل عمره على طاعتك، ومن كان منهم مرتهنا في قبره فلا يعلم غيب قبورهم إلا أنت، من كان منهم حيا، من كان منهم في نعيم فزده نعيما إلى نعيمه، ومن كان منهم في عذاب فارفع ما حل به يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا في هذه الساعة أجمعين، أصلح نياتنا وما فسد من أخلاقنا وذرياتنا يا رب العالمين، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أدم على هذا البلد أمنه واستقراره، وفق ولاة أمره لكل خير، ارزقهم بطانة صالحة ناصحة. اللهم من أراد بلادنا وأمننا ورجال أمننا بسوء اللهم رد كيده في نحره وأشغله بنفسه، وأدم على هذا البلد وعلى جميع بلاد المسلمين الأمن والاستقرار يا ذا الجلال. اللهم من رتب لهذا اللقاء اكتب أجره، أصلح نيته وذريته واجزهم خير الجزاء، وعلى رأسهم إخواننا في جمعية الدعوة بأبها والقائمين على هذا الصرح المبارك الشيخ خالد ومن معه. اللهم من شيد هذا المسجد وبناه وأشرف عليه فاكتب أجره واغفر له ولوالديه، أصلح له نيته وذريته ويسر لنا ولكم كل خير، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.